السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يما حبيبتي كيف حالك يما؟ ان شاء الله بخير. كنت افرجيك يا يما بلا، هي خلفت، شفت اولادها؟ هي بلا وهي اولادها. شوف ما شاء الله خلفت 8. بدي اوزعهم، اشوف اللي بده اياهم هذول. اذا حد عنده farm مزرعة يحطهم، ياخذ له واحد اثنين. هاي برضعوا. داشرة هاي بلا، داشرة حبلت وخلفت هيها. شفتوا على اولادها؟ طلع هاي اول اولاد لإلها. شوف كيف كبر بسرعة. صح؟ بعده عيونه مسكرة. لا اسبوعين متسكرة عيونه. اسبوعين؟ نعم. ولا واحد بيشبه بلا. بلا مبسوطة، بلا مبسوطة. هيك خلفتي، صار عندك اولاد، هيك كبرتي يا بلا. ايوه بلا صرتي شاطرة، هيك كبرتي وصرتي ام. دير بالك على اولادك يا بلا، okay؟ شاطرة بلا. هاي بتسلم وسلمي رندا. شوفي يا حبيبتي كمان بلا، شوفيها كيف هي اولادها. ادب واخلاق بلا، طلع كيف مع ادبها واخلاقها كيف عالية. مبسوطة على اولادها، مش راضية تتحرك من الغرفة، هي لها يومين مش راضية تتحرك. سبحان الله. ما عرفت كيف هذا، كيف برضع هذا؟ وين داخل هذا؟ حبيبي شو قاعد بترضع انت ولا شو بتعمل؟ يا وين داخل؟ يا هذا خلي واحد من اخوانك يفوت يرضع. هذا انه هذا mix Great Pyrenees مع Border Collie. طلع كيف هاي ال Great Pyrenees. okay يا شباب، استودعكم الله، مع السلامة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.